من فترة صايرة عم ضيع، أو يمكن مو من فترة، أنا من زمان ضايعة، بس هلأ انتبهت. بطلت أعرف شو المفروض أعمل بأي موقف بيصير معي. صرت بحاجة إني إجي أسأل، مثل لما طفل صغير بيجي بيسأل أمه على أبسط الأمور: ماما شو هاي؟ ماما شو أعمل؟ مو بس هيك، بطلت حس، بطلت ميز بين شعور الفرح وشعور الحزن، بطلت ميز بين الحب وبين الكره. بلشت شوف الطيب غبي، وبلشت حس الحقود هو الفهمان. ما عدت أعرف لما أشتاق لحدا وجعني أبكي، لأنه الدموع بتريح، ولا أبلعها لأنه ما بيستاهل. صرت أشتاق لحالي قبل، كيف كنت وكيف صرت، وكيف كل هالسنين عشت وأنا غبية، فكر كل الناس طيبة مثلي. ما كنت بعرف إنه الطيب بهالأيام بياكلوه، بيحتقروه، بيستخفوا فيه، وبيقولوا مسكين على نياته. أما الحقير والملعب والتافه بيقولوا برافو عليه، قوي وقد حاله. بجد ضعت، مين الصح ومين الغلط، ومين لازم صدق ومين لازم كذب. عم انصدم بالكل واحد واحد، يا خوفي ما يضلل لي حدا. يمكن المشكلة مو بخبصن هن، المشكلة بطيبتي أنا.